أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم हुर्फ़ मुक़त्तआत कुरान पाक की बात सूरतों की शुरू में आते हैं। अलिफ लाम मीम। अल्लाह को पढ़ने के दो तरीक़े हैं। नंबर एक, वसल में अलिफ लाम मीम अल्लाहु। नंबर दो, वक्फ अलिफ लाम मीम अल्लाहु। صاد صاد قاف قاف نون نون طه طه ياسين ياسين طاسين طاسين حميم حميم ألف لام را ألف لام را ألف لام ميم ألف لام ميم ألف لام ميم را ألف لام ميم را حميم حميم عين سين قاف عين سين قاف طا سين ميم طاسين ميم ألف لام ميم صاد ألف لام ميم صاد ألف لام ميم الله ألف لام ميم الله ألف لام ميم الله ألف لام ميم الله كاف ها يا عين